ريال مدريد يعلن حجم إصابة تيبو كورتوا بعد الديربي. دييغو سيميوني عن أحداث الديربي: أي لاعب يستفز الجماهير يجب معاقبته. أنشيلوتي: لا أحب إيقاف الديربي، ولكن هذا ما قاله للحكم وإيجابية التعادل مع أتليتيكو. ردود فعل نارية من الصحف العالمية على ما حدث في مواجهة الديربي بين ريال مدريد وأتليتيكو. ولكن قبل بداية الفيديو لا تنسوا أن تشاركونا بآرائكم في التعليقات عن أداء ريال مدريد أمس. وإذا كنت من عشاق الملكي لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلك الأخبار فور نزولها. وهيا بنا نبدأ الفيديو بالصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ريال مدريد يعلن حجم إصابة تيبو كورتوا بعد الديربي. أعلن نادي ريال مدريد الإسباني بشكل رسمي حجم الإصابة التي يعاني منها البلجيكي تيبو كورتوا حارس مرمى الفريق بعد مباراة الديربي التي خاضها أمام أتلتيكو مدريد، وحسم التعادل الإيجابي نتيجة مباراة أتلتيكو ضد ريال مدريد التي جمعت بينهما ضمن منافسات الجولة الثامنة من مسابقة الدوري الإسباني بهدف لكل منهم. وذكر أنشيلوتي المدير الفني للفريق الأبيض في المؤتمر الصحفي الذي عقب مواجهة ديربي مدريد الأحد أن كورتوا يعاني من إصابة عضلية. وحسب ما ذكره موقع ريال مدريد في بيانه الرسمي بعد الفحوصات التي أجريت على لاعبنا تيبو كورتوا من قبل الخدمات الطبية في الريال، تم تشخيص إصابته في العضلة الضامة في ساقه اليسرى. ومن المنتظر أن يشارك أندري لونين الحارس البديل للميرينجي خلال مباريات الريال المقبلة، خاصة وأنه سبق وقدم أداء مميز خلال فترة إصابة كورتوا بقطع في الرباط الصليبي للركبة. ويرتبط ريال مدريد بخوض مباراة ليل الفرنسي التي تجمع بينهما ضمن منافسات الجولة الثانية من مرحلة الدوري لبطولة دوري الأبطال الأوروبية المقرر إقامتها 2 أكتوبر المقبلة. دييغو سيميوني عن أحداث الديربي: أي لاعب يستفز الجماهير يجب معاقبته. علق الأرجنتيني دييغو سيميوني المدير الفني لأتلتيكو مدريد على الأحداث التي شهدتها مواجهة ديربي مدريد أمام ريال مدريد في إطار منافسات مسابقة الدوري الإسباني، وحسم التعادل الإيجابي نتيجة مواجهة أتلتيكو مدريد ضد الريال التي جمعت بينهما ضمن منافسات الجولة الثامنة من مسابقة الدوري الإسباني بهدف لكل منهما. وشهد ديربي مدريد الذي يقيم على ملعب متروبوليتانو إلقاء مشجعي أتلتيكو مقذوفات على تيبو كورتوا حارس الريال بعد احتفاله بتسجيل هدف التقدم، الأمر الذي حكم المواجهة وبذلك يقرر إيقافه بشكل مؤقت حتى يتم السيطرة على الجماهير. وحسب ما ذكره دييغو سيميوني في تصريحات صحفية أطلقها عقب مواجهة الديربي: رأيي هو أن الأشخاص الذين ارتكبوا هذه الأحداث يجب على النادي معاقبتهم. نحن لسنا بحاجة إلى هؤلاء الأشخاص، نحن بحاجة للجماهير التي تساندنا وتدعمنا. إنهم يضرون أتلتيكو، لكن كن حذرا، هذا لا يبرر صنع المواقف التي نصنعها ونحن الأبطال. وقال كورتوا يهاجم الناس، وواصل في تصريحاته: ينبغي ملاحظة هؤلاء من يثيرون الجماهير ولا يتعرضون لشيء. أشدد على أن هذا لا يبرر ما يحدث لاحقا، لكن من يثيرون ذلك وأضع نفسي بينهم فينبغي أيضا التعامل معه، فينبغي معاقبة من رمى القدحات ومن يستفز الجمهور. واستكمل دييغو سيميوني حديثه: كورتوا ألقيت عليه الولاعات في البرنابيو عندما كان حارس أتلتيكو، فيجب أن يكون النادي أول من لا يسمح بذلك، لكننا لسنا ضحايا. إذا قمنا بالشحن فقد يكون هنالك رد فعل، وهذا لا يمكن السماح به. أيضا عليك أن تعاقب عندما يستفز سيميوني أو ميسي أو كورتوا أو فينيسيوس أو جريزمان الجمهور. واسترسل في تصريحاته: بالطبع هذا غير مبرر، لكن الأمر الأولي غير مبرر أيضا، لأنه بخلاف ذلك سنظل ضحايا دائما. يجب معاقبة من يلقي القداحة ومن يستفز، ويجب معاقبته. بهذه الطريقة لن يكون هنالك المزيد من الضحك وأشياء أخرى كهذه. بما أنه لا يتم معاقبتك فمسموح لك بفعل أي شيء. واختتم حديثه قائلا: طلبت من كورتوا أن يظل هادئا، كن حذرا مع أولئك الذين يلعبون دور الضحية. يمكنك أن ترى ذلك عندما يهاجم كورتوا الناس ثم يضحك. ردود فعل نارية من الصحف العالمية على ما حدث في مباراة الديربي بين ريال مدريد وأتلتيكو. الجنون المطلق أو الفوضى أو الدراماتيكية أو حتى الفضيحة أو العرض المدمر من صفات الديربي الحزين في عيون عناوين الصحف الرياضية العالمية. مساء الأحد انتهى ديربي مدريد الذي يجمع الغارمين ريال مدريد وأتلتيكو مدريد، حيث شهد أعمالا مؤسفة من قبل الجماهير واللاعبين من احتكاكات واستفزازات كبيرة لبعضهما، حتى أنهى اللقاء بالتعادل بهدف لكل فريق. لكن شهد اللقاء توقف وخروج الفريقين من الملعب بأمر من الحكم بذلك بوسكاتس فيرر لحين هدوء الأمور، بعد أن بادرت الجماهير برمي القداحات على لاعب الريال وسط انتقادات للثنائي تيبو كورتوا حارس الميرينجي وجناح فينيسيوس جونيور بتعمدهم استفزاز مدرجات ملعب متروبوليتانو. ما قال روخي بلانكوس:
وبهذه الطريقة تجاوزت المواجهة التي تفخر بها مدينة مدريد بل وإسبانيا كلها إلى خارج الحدود بسبب جدل خارج الرياضة انتهى بتشويه مواجهة ظلت عالقة حتى هدف البرازيلي دير ميليتاو الذي احتفل به كورتوا نظريا بالتوجه نحو المدرجات، حيث أكثر بذلك يقطع القطاع الراديكالي من مشجعي أتلتيكو. حادثة وضعتها الصحافة العالمية عمليا على نفس مستوى مستقبل الرياضة، حيث يستعرض موقف التلفزيون كورة بلاس عناوين الرياضة العالمية وبفضيحة هواة. ولم تتردد الصحيفة الألمانية بولد العريقة في إعطاء أهمية إعلامية للحادثة، والتي وقعت بين بعض جماهير الطرف الجنوبي للموتريبوليتانو وتيبو كوردوا، مشددة على كلمة فضيحة. وبالإضافة إلى ذلك فإنه يشير أيضا إلى كورتوا لفتة استفزازية في إشارة إلى احتفاله بهدف ميليتاو أمام تلك المنطقة من الملعب. ومن العناوين لكيكر الألمانية الكبرى قالت إن لم يكن الحدث الرئيسي التعليق المؤقت لديربي مدريد، يذكر ذلك بالنهاية الساخنة والجماهير ترمي الولاعات وديربي مدريد يتوقف لفترة طويلة. من جهتها ركزت مجلة دير بذلك شبيغل تقريرها على المواجهة على الحادثة، وتوقفت المواجهة لمدة ربع ساعة بسبب الأجواء الساخنة، حتى أن الحكم ماتيو بوسكاتس قرر إرسال الفريقين إلى غرفة تبديل الملابس. تم إلقاء الولاعات على العشب من المدرجات، ويبدو أن الجماهير أتلتيكو شعرت بالاستفزاز من حارس مرمى ريال الذي احتفل بحماس بالهدف الأول أمام جماهير الخصم. وأشارت أن كورتوا نفسه لاعب لأتلتيكو بين عامي 2011 و2014. ليكيب قالت أتلتيكو مدريد توقف ريال مدريد بعد إطلاق مقذوفات على تيبو كورتوا. وبعيدا عن التغاضي عن الحادثة، أشارت إليها الصحيفة الفرنسية الأكثر نجاحا في تقريرها في ديربي متوتر للغاية توقف لعدة دقائق، تعادل بذلك في الوقت الإضافي 1-1 بفضل حزام أنخيل. الحظر رافق مواجهة عالية المخاطر، قرر الحكم السيد بوسكاتس بإيقاف المواجهة لمدة 10 دقائق، وهو الوقت المحدد لضمان سلامة الفريقين. لو باريزيان قالت المباراة توقفت ومباراة تكتيكية وتعادل ديربي حزين في مدريد. تتعمق صحيفة لو باريزيان في النهاية المتوترة للديربي الساخن في سيفيتسا مباشر، بحيث عنونت في غلافها: بدأت المباراة بالفعل في الدقيقة 64 عندما سجل إيدير ميليتاو هدفه الأول هذا الموسم، وثم عمت الفوضى وتوقفت المباراة لنحو 10 دقائق. غازيتا ديلا سبورت ديربي العرض المدمر. العرض دمر في ديربي مدريد في الدقيقة 68 مع تقدم الريال بفضل هدف ميليتاو. أوقف الحكم ماتيو بوسكاتس بذلك المباراة بسبب العديد من الأجسام التي تم إلقاؤها من الزاوية التي كانت جماهير أتلتيكو تشغلها في كورتوا. بذلك كوريا يوقف مدريد. أنخيل كوريا وكذلك رمي الأشياء الفوضى لخطف التعادل كان ذلك عنوانا للصحيفة الإيطالية، وأشارت أن ديربي مدريد الذي سيذكر للتوقف الطويل الذي قرره بوسكاتس بسبب رمي أشياء سقطت من المدرجات حسم بهدفي ميليتا وكوريا. وكذلك أبولا قالت لقد قاموا بإلقاء كيس من فضلات الكلاب على كورتوا. وذكرت الصحيفة البرتغالية في نسختها اليوم أن المباراة توقفت بعد ارتباك بين كورتوا والأتالي، وبالإضافة إلى ذلك أشار أن البلجيكي كان من الممكن أن يكون هدفا لحقيبة مليئة بفضلات، بالإضافة إلى أشياء أخرى مثل الولاعات. ريكورد قالت أتلتيكو ومدريد يتعادلان في ديربي مثير للجدل، ومن المعروف أن ديربي مدريد بين أتلتيكو والريال وواحد من أكثر المواجهات القوية والمثيرة في كرة القدم العالمية، واليوم يثبت ذلك مرة أخرى. في الواقع من ذهب إلى واندا متروبوليتانو كان يحق له الحصول على كل شيء، بدءا من الأهداف التي جاء أحدها في الوقت بدل الضائع وتم التحقق من صحته بالمليمترات، إلى اللحظات المثيرة للجدل التي أدت إلى توقف المباراة. التعادل 1-1 انتهى بما رأيناه على أرض الملعب، ولكن هناك الكثير من القصص التي يجب سردها. الرقم القياسي هو رقم آخر يسلط الضوء مرة أخرى على ديربي مدريد عالي الجهد. ديلي مال: الديربي معلق. في إنجلترا أشاروا أيضا إلى الدراماتيكية التي شهدها الديربي الأول هذا الموسم. كان ديربي مدريد مليئا بالدراما، وكان لابد من تعليق المباراة بعد أن قام مشجع أتلتيكو مدريد بإلقاء أشياء على حارس مرمى الريال تيبو كورتوا. بعد أول 45 دقيقة متوترة احتفل كورتوا بحماس بهدف البرازيلي في مرمى ناديه السابق، مما تسبب في توتر شديد بين جماهير الفريق المضيف خلف هدف البلجيكي، مما أدى إلى اندلاع الفوضى. تم تعليق مواجهة الديربي حسب الإحراج بمتروبوليتانو. طلب الحكم من اللاعبين أن يطالبوا بمشجعين التوقف على رمي الأشياء في الميدان، وأضافت لإضافة المزيد من الفوضى تلقى ماركوس بطاقة حمراء مباشرة بعد مراجعة أخرى بسبب تدخل رهيب. الجارديان قالت سيميوني غاضب من التراس أتلتيكو بعد الديربي الذي شل المباراة لمدة 15 دقيقة. إحدى الصحف الإنجليزية التي في هذه الحالة تجري تمرينا للتفكير في سلوك المشجعين في الملعب، أصر سيميوني على أن أتلتيكو لا يحتاج
إلى هؤلاء الأشخاص في المدرجات بعد الديربي ضد ريال توقف لمدة 15 دقيقة، وتم طرد اللاعبين من الملعب بسبب إلقاء أشياء على تيبو كورتوا. ميرور قالت إيقاف مباراة أتلتيكو والريال بسبب قيام الجماهير بإلقاء بذلك فضلات على كورتوا. ديربي مدريد معروف بالمواجهات الشرسة بين اللاعبين، ولكن أيضا بالحوادث بين مجموعتي المشجعين. وتبدأ صحيفة ميرور والتي تشير أيضا إلى أن المواجهة بالجماهير المقنعة تعادل أتلتيكو مع الريال في ديربي مجنون من الإيقاف بسبب الحوادث إلى هدف كوريا المؤلم. الكلاسيكية التي كان الريال يفوز بها توقفت مؤقتا بسبب الهجمات على كورتوا. تقول صحيفة تي اي سي سبورت، وهي إحدى الصحف الأرجنتينية والأكثر صلة بالموضوع: أولي أتلتيكو عادل ريال مدريد بهدف مؤلم من أنخيل بذلك كوري. وتشير الصحيفة الأرجنتينية إلى أن النتيجة 1-0 أطلقت العنان للاحتفالات والمشاجرات والهجمات غير المبررة.